أتمنى من أخواني أخواتي وضع اللايك والاشتراك في القناة. وهيا بنا نسمع صوفيا ماذا تتكلم. طبعا كالعادة بتحب هي تشتم كالعادة. هما هذه كامل كملتها يعني صوفيا. يا رخيص، وبعد شوكرة تاعك يا الطحان. خذ راحتك. يا كلب. خذ راحتك. هذا بس بلاش شتايم كثير. طرطاق راجل عم توفيت. واه. طرطاق راجل عم باش نتفاهموا. المهم l'information الاولى، الفريق الوطني ماهوش huis clos parce que خرجت des rumeurs صحافة العار والاستحمار وعلى راسها قناة النهار وكل قنوات، قال لك يمكن الماتش تلعب huis clos parce que كي رماو القرع، parce que كنت انا في ال terrain وكاين قسامة deux داروا لنا مشاكل. معليش، الماتش il est maintenu le 27، deuxième match contre نيجيريا. ودوك نقول لكم واش صرا مع les joueurs تاع la Guinée. دوك نقول لكم واش صرا في l'hôtel شيراتون كي رحت ليهم كي كملوا الماتش وخسروا. Donc الماتش il est maintenu le 27 mardi، ان شاء الله، ان شاء الله يكون فيها نظام. نداء chef sûreté de la ولاية، خدم خدمتك براسك، دير ال briefing تاعك، شوف قالت لك 48 heures. النقطة الثانيه، الناس اللي راهم يهفوا فيكم وراهم رايحين يجروا عليكم وراه راح يصرى لكم كيما صرا لكم المرة اللي فاتت، راهم يقول لكم نروحوا نخرجوا le 5 اكتوبر. جماعة اللي طلقها تبون، حنا قاعد نقولوا يا سيد الرئيس تبون يرحم والديك اطلق لنا الاولاد، راحوا غلطه مع الحراك وجماعه الضحية تاع امير ديزاد وال clochard تاع الزيتوت والخونه. عاود عيط لهم امير ديزاد الخرقيست ال PD، عاود عيط لهم عطاهم دراهم، قال قاعدين من ولاية لولاية يديروا في التنسيق. جماعة الجديد راكم تعرفوهم، السلطات تاعنا surtout DRS، هذو راهم زعما راهم ينوموا باش يخرجوا ب 5 اكتوبر. ما تبعوهمش، انا نقول لكم ما تبعوهمش، قلت لكم المرة اللي فاتت، قلت لكم ردوا بالكم تبعوهم، راهم يديوكم، راهم يديو في الدراهم. ما كانش منها 5 اكتوبر، حبوا زعما يديروا خرجه هذيك وما كانش parce que راه يسلكها غير الزوالي، هما يدوا فيهم حموره. والثالثة بن شيخ، دوك راني برا، بن شيخ اللي راه يهضر دوك في الهداف. بس اهم شيء يا رب ما تشتميش، ما تشتميش. دير له un témoignage هاك، هذه من عندي بن شيخ، باش نقول لكم بلي obsédé pédophile. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا سي بن شيخ يلي ضل تهدر، انايا كنت في 98 رحت للستاد 5 juillet باش نشوف l'équipe مولوديا كانت تلعب، ومن بعد تما قلت لي نمشي نديك تشوفي les tribunes، وكي طلعتني la tribune officielle حبيت تفيوليني بن شيخ. كان عندي 18 سنة تما. واش دار؟ قلت لي حبط سروالو. حبط سروالو، ايه حبط سروالو قال لها ديري. يا بنت يا بنت، يا ريت ما تتكلميش كلام غير خارج. يا سي بن شيخ صح، من تما حكمني un choc، من تما راني دوك كي نشوفك ما نقدرش نشوف الهداف غير على جالك. مالك انا نقول لك حاجة يا بن شيخ، رانا في دولة القانون، même عندها 20 ans، عندها 25 ans، انا في دولة القانون. C'est une tentative de viol. اخواتي هذا مباشر، اقسم بالله. وما تجبدش روحك من الهداف. شوف عندي شرطين والله العظيم، وزيد تهضر على l'équipe nationale وخاصة على بالماضي واستقيل وشكوبي ومنا ولا جبتي لي باش ما يشوفوكش، ولا زيد تهضر على بالماضي يستقيل، ولا تزيد تقطع في l'équipe nationale، خليتك الفوق تنبح كي الكلب. اقسم بالله غير ندير الاجراءات اللازمة الا ما ديبوزيت، y a pas prescription. رجال القانون راكم تعرفوا ال droit، y a pas prescription. Normalement viol c'est 30 ans، هذه عندها même pas 20 ans. 98 2008 2018 عندها ما قفلتش 30 سنة، parce que حنا le droit pénal تاع الجزائر مستمد من le droit pénal فرنسي. Normalement prescription هي 30 ans. مالك اقسم بالله العظيم، ونجيب لك هم قالوا لي بلي هذه هي خدمة، دوك يحلوا عليك enquête بلي انت بكري. هم هذاك اللي كان قايد صالح كي مات، كاين واحد ال commandant les deux كانوا في مدرسه الاشبال وحطوا في ال journal بلي ils ont été violés. ايه ils ont été violés، فهمت يا اخي؟ حطوا وحلوا تقرير وهدر عليها واحد général سمو حداد ولا يا اخي، من بعد صراو مشاكل et tout. Pourtant فاتت ولاو رجاله ولاو des commandants، mais y avait des attouchements sexuels، les a violés، les a violés كي كانوا صغار. Donc حوايج كيما هادو ما يتخباوش. مالك انا نقولها لك اقسم بالله العظيم، غير لما جرجرتكش في المحاكم وتكمل على اخر شيبك تكملها في الحراش، اها مانيش جزائرية حره، parce que انت رخيصة بن شيخ، انت ماكش راجل، انت ماكش راجل، parce que انت قناة الهداف، قنوات العار والاستحمار وعلى راسها قناة النهار والهداف، surtout الهداف. مادام انتوما ما تحبوش الخير للوطن وانتوما بالماضي، حاسبني يا اخي واحد كي يجي راح يخدم يقول لك اعطيني ال CV تاعك واش كاين. ديروا كيما دار بالماضي، يعني خليتك تنبح كي الكلب، او خدمة تاع 4 سنوات les joueurs ومنا وقاعد يتمسخروا وروحوا la Coupe du monde. علاش طيح لكم من بالماضي؟ واش دار لك بالماضي؟ واش دار لك؟ طاق طاق اختك، خرج لك مع اختك. يا بنت الحلال. طيح لك والناس تسمع. ابعدي عن هذا الكلام، الله يعزك. لازم يعرفوا حقيقة بن شيخ شكون هو. بن شيخ c'est un obsédé sexuel et c'est un violeur et c'est un minable qui vaut rien du tout. هذا هو حقيقة بن شيخ، فهمتوا؟ وانت بن شيخ واش درت؟ يرحم والديك واش درت؟ غير كنت remplaçant. كثرش معاك الهضره. بارطاجيو. مع الختام نعطي تحية العلم، تحية العلم الجزائري والفلسطيني. وانا راني في دولة القانون. اقسم بالله ويعيط لي غدوه ال procureur، اقسم بالله ويعيط لي وزير العدل، اقسم بالله العظيم غير نقولها له ونجيب له la personne وتحضر وتهدر وتشوف فيه، وراك تعرفها très bien. وماشي غير هي، ونقول لكم البنات اللي دار لكم العفسة هذه كاع، وانا je suis sûr même les jeunes filles، même كي كنتو صغارا، اقسم بالله العظيم غير حق ربي يتحاسب عليها، يتحاسب عليها. بالبعضنا عدالة في هذه البلاد، parce que هذا قادر غدوه يديرها لوحده وما على بالناش. comme par hasard قلت لكم، تاك تاك تاك، السيد خصتو ورقه، عيط لي، تاك تاك تاك، عاونتو sans papiers، تاك la famille قال لي اروح يا سفيان نعطيك واحد الحاجه. وانا حوايج هادو ما نسكتش عليهم malheureusement. voilà بن شيخ، voilà واش تسوى. Tu n'es qu'un obsédé sexuel et un violeur. Parce que demander à une personne de faire ça, ça s'appelle tentative de viol. Il n'y a pas de viol, mais c'est tentative de viol. تتحاسب عليها. Alors s'il y a eu de viol, là, je te dis pas, c'est la perpète. فهمت؟ وجه الخرا، وجه الزبل. انا راني طالعه واني خليتك تهدر في الهداف. ويرحم والديكم يا الجزائريين الحرين، بعد الماتش ان شاء الله نربحوا مع نيجيريا 3-0، 3-0 بربي ان شاء الله. وال 28 نجيو نوقفوا لك هنا. par contre عندي نداء، عندي نداء. اقسم بالله ما راني نرقد 48 heures من اللي جيت، من اللي خلص الماتش، من اللي exactement à minuit 5، à minuit 5 لعبنا الماتش وخلاص ورحت l'hôtel شيراتون. عندي نداء ومانيش قادر نهضرها في ال live باش ما نبهدلش، وتقدروا تفيريفيو وتروحوا l'hôtel شيراتون، كلش caméra. من فضلك يا تبون، رانا ضحكنا على المرخص تاع الكلاب هذوك تاع المخزن، parce que انت هو قائد القوات المسلحه، انت هو القاضي الاول في البلاد، انت هو رئيس الجمهوريه. donc نداء لك، نداء الوزير الداخليه، surtout la brigade des mœurs، surtout la brigade des mœurs. روحوا حلوا enquête واش دار الفريق تاع غينيا في l'hôtel شيراتون، واش دار الفريق تاع غينيا في l'hôtel شيراتون. و l'hôtel شيراتون راه ولا دعاره، راه ولا دعاره. يا بنت، يا بنت. ولا دعاره، وشكون pas des bordels à ciel ouvert، باش ما يكونوش دعاره في كل مدينة من المدن، فهمتوا؟ مالك شوفوا، انني راح غدوه باذن الله لوهران، voilà، ونزيد نروح l'hôtel شيراتون ونشوف la délégation تاع نيجيريا اذا كانت راح تتصرف نفس التصرف اللي داروا لي. على بالكم، اقسم بالله غير تعافر الدبزه مع les joueurs تاع غينيا. اقسم بالله غير قعدت مع l'adjoint تاع l'entraîneur تاع غينيا وعطاني الحق، ومع staff technique تاعو ومع les médecins، staff technique تاعو les médecins. قال لي madame vous avez raison. قلت له tu es africain comme moi؟ قال لي. قلت له tu acceptes ce qui se passe là؟ m'a dit non. بصح برتلتها، درت bordel، قلبت الحاله. وما تامنونيش، نطلب، انا نطلب من السلطات الجزائرية يجيبوني، la police تاع الشرطة تاعنا يجيبوني ويروحوا يشوفوا les caméras واش صرا في l'hôtel شيراتون واش انا درت. وعلى حق، jamais نقبل الطحين انا في بلادي. اللي بلاها ربي بالزينه ازني على روحك، عندك 58 ولايه، هم الشباب خيري واش حبيتي، بصح باش تحاولي. نتمنى من اخواني اخواتي وضع اللايك والاشتراك في القناة، لانه هنا في كلام لا اريد ان ابثه في هذا اللايف. ننتظر آراءكم وتعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية إلى الشعب الجزائري من 0158، تحية إلى الجيش الوطني الشعبي، تحية DRS، تحية الجزائر، تحية.